أهلا بكم من جديد. أظهرت دراسة أخيرة أن القرى العربية في محافظة الحسكة تتعدى النصف، وتشير الدراسة الديمغرافية التي نشرها المركز الإعلامي السوري إلى أن العرب والسريان والآشوريين والأرمن وغيرهم يشكلون 60% من إجمالي سكان المحافظة، فيما يشكل الأكراد السوريون 40%. نتابع التفاصيل في هذا التقرير. المقولة التي تبنتها معظم الأحزاب الكردية والقاضية بأن مناطق شمال شرق سوريا وتحديدا محافظة الحسكة هي مناطق ذات غالبية كردية جعلت الكثير من الدراسات تعود للواجهة مجددا لتدحض هذه الادعاءات، حيث نشر المركز الإعلامي السوري نقلا عن مواقع أخرى دراسة تفصيلية تشرح فيها التوزع الديمغرافي في محافظة الحسكة. وجاء في هذه الدراسة أن إجمالي عدد القرى في محافظة الحسكة يبلغ 1717 قرية، تتكون من 1160 قرية عربية بنسبة 67%، أما القرى الكردية فتبلغ 435 قرية بنسبة 26%، فيما تشكل القرى الآشورية السريانية 50 قرية بنسبة 3% من إجمالي القرى. محافظة الحسكة شرقية سوريا مقسمة إداريا إلى 4 مناطق رئيسية، وبحسب الدراسة فإن توزع المناطق العربية والكردية يكون على الشكل التالي: الحسكة التي تعتبر مركز المحافظة يتبعها إداريا عدة بلدات ونواحي، أهمها تل تمر، الشدادي، مركدة، بئر الحلو، كما يتبعها عدد كبير من القرى تبلغ حوالي 595 قرية، ويوجد فيها نحو 500 قرية عربية و57 قرية كردية. الملكية تتبع لها إداريا ناحيتان مهمتان، هما ناحية اليعربية وناحية الجوادية وبلدة رميلان. يبلغ عدد القرى التابعة لمنطقة المالكية 294 قرية موزعة على 115 قرية كردية و148 قرية عربية. رأس العين تتبع لها إداريا ناحية الدرباسية، كما يتبعها عدد كبير من القرى تبلغ 279 قرية، ويتوزع فيها السكان على 96 قرية كردية و167 قرية عربية. القامشلي تتبع إداريا لها عدة بلدات ونواح مهمة، هي ناحية عمودة، ناحية القحطانية، وناحية تل حميس، كما يتبعها عدد كبير من القرى تبلغ 549 قرية، منها 185 قرية كردية و345 قرية عربية. ناشطون وحقوقيون أكراد أكدوا أن هذه الدراسات لا أساس لها من الصحة، حيث اعتمدت على تعداد القرى الموجودة حاليا، فهناك بعض القرى لا تحوي أكثر من 10 منازل دون الأخذ بعين الاعتبار مصادرة الأراضي من الكرد وإهدائها إلى عرب تم جلبهم من مناطق أخرى، والذين يسمون بالعرب الغمر الذين أتى بهم نظام البعث ليسلبهم أراضيهم وممتلكاتهم. ومن ناحية أخرى لم تعتمد الدراسة على تعداد السكان، والذي يعد مقياسا أساسيا يجب البناء عليه في إعداد دراسات كهذه، لكن أبحاثا أخرى تؤكد أنه مهما بلغ عدد السكان في كل قرية يبقى الفارق بين القرى والمناطق العربية أكثر بضعفين من القرى والمناطق الكردية. قضية التوزع الديمغرافي في محافظة الحسكة خلقت جدلا واسعا يعزوه الناشطون إلى الاتفاق الذي عقده الائتلاف الوطني مع المجلس الوطني الكردي مؤخرا، والذي رفضه الاتحاد الديمقراطي الكردي أو ما يندرج تحت هذا الحزب من تسميات، رغم التنازلات التي تضمنها الاتفاق، والتي أشارت تلميحا لصيغة الفيدرالية وإسقاط لازمة العربية من اسم الدولة السورية. لمناقشة أبعاد هذا الموضوع ينضم إلينا السيد جيان بدرخان، باحث في مركز الدراسات الاستراتيجية الكردية ياسا من بون بألمانيا، وأيضا الشيخ محمد الشبيب، شيخ عشيرة الطي وعضو في الجبهة الوطنية الموحدة في الجزيرة السورية، معنا مباشرة من اسطنبول. أهلا بكما معنا في تفاصيل. أبدأ معك أستاذ جيان، يعني كما شاهدت معنا في هذا التقرير وبحسب الدراسة التي أجراها المركز السوري الإعلامي بأن الكرد في محافظة الحسكة لا يمثلون إلا 40%، يعني الآن أطروحة الحكم الذاتي يعني أين هي بعد
هذه الدراسة أو من هذه الدراسة؟ طبعا يعني تسمية المقالة اللي ظاهرة بدراسة يعني تعدي على طريقة البحث العلمي والأكاديمي في هالمسائل هي مسألة كثير حساسة يعني مسألة الكرد والعرب والآشوريين والشعوب الأخرى في الجزيرة. لذلك يعني هكذا مقالة طبعا يعني ستخلق مشاكل بين الناشطين في المنطقة، ولكن يعني نتكلم عن دراسات، يعني هالمقالة تبعد كل البعد عن مسألة الدراسة من الناحية الأكاديمية هاي. أما من ناحية الكرد في سوريا، يعني القضية الكردية هي قضية معاناة، يعني على كل عربي في سوريا النظر إلى قضية الكرد كقضية معاناة لشعب عانى في سوريا لفترات طويلة. يعني مسألة الأعداد والسكان هي مسائل يمكن حلها بأساليب كثير ديمقراطية وكثير بسيطة وكثير يعني أساليب إنسانية، في يعني الإحصاء اللي ممكن يتم في ظل دولة ديمقراطية، الاستفتاءات اللي ممكن تتم، سؤال أهالي المنطقة، إشراكهم في هكذا مسائل. ويعني هيك مقالة يعني لا تلعب دورا لا بداية ولا نهاية في هالمسائل. ولكن هناك قرائن يعني على مسألة الكرد في سوريا. يعني لولا عدد الكرد الكبير في الجزيرة لما يعني قام النظام بمشاريعه العنصرية لفترة 40-50 سنة منذ تسلم حزب البعث السلطة في سوريا والحزام العربي والسياسة التعريب في سوريا في المناطق الكردية في الجزيرة. ما كان في داعي، لو كان عدد الأكراد أو الكرد بشكل عام أقل من غيرهم، ما كان في داعي السياسة اللي تم بشكل يعني منظم قيادتها ضد الكرد ووجودهم، سحب الجنسية من 350 ألف كردي في سوريا، منع اللغة الكردية، منع الموسيقى الكردية، تغيير أسامي القرى الكردية جميعها، تغيير أسماء المناطق. ما كان في داعي لاستجلاب عرب من الجنوب وزرع المستوطنات اللي بنعرفها في الحزام العربي 52 مستوطنة لتغيير الوجه الديمغرافي للمنطقة الكردية. يعني لو كان عدد الكرد أقل ما كان في داعي لكل هالسياسات هي. القيام بهالسياسات هي يعني يعطي لكل إنسان عاقل، لكل إنسان يعني ولو عنده شوية معلومات عن القضية الكردية في سوريا، قضية معاناة سيد جيان، انه صار في مؤامره في سوريا على وجود سوريا بشكل عام. طيب سيد جيان، يعني لنتحدث الآن بالأرقام، يعني الأرقام التي صدرت عن الدراسة التي قام بها المركز الإعلامي السوري، كيف تعلق عليها؟ وفي المقابل ما الأرقام التي تطرحها أنت؟ أنا علقت بالبداية على مسألة يعني ما تسمونه بالدراسة، وهو مقالة، يعني مقالة إنترنتية نشرها المركز أرقام. الإعلامي نحن نعرف تحديدا. أنه ما في إحصائيات يتم الاعتماد عليها، يعني أي أرقام رح أذكرها أنا ما رح تكون مضبوطة. لذلك والعكس أيضا صحيح، أي أرقام يذكرها غيري لن تكون صحيحة. يعني هاي أرقام بالأساس يعني ما هي موجودة. فأصحاب هالمقالة هاي فقط حطوا أرقام من عندهم لإثارة بعض النزاعات بين الكرد والعرب في الجزيرة اللي عاشوا مئات السنين مع بعض. يعني نحن لم نسمع بتاريخ المنطقة أنه الكرد كشعب والعرب كشعب صار في خلافات بينهم في الجزيرة. نعم سيد يعني صار جيان، أحيانا دعني أستمع إلى بعض وجهة نظر، دعني أستمع إلى تعليق وفي الموضوع نفسه إلى وجهة نظر الشيخ محمد شبيب. شيخ محمد، برأيك ما سبب بروز هذه الدراسة بالتحديد؟ يعني هل هو لأن الكرد طالبوا بالحكم الذاتي أو الإدارة الذاتية هي التي لها علاقة بهذه الدراسة؟ مساء النور.
نعم. نعم، لكن شيخ محمد، نحن لا نتحدث عن وقائع، نحن نتحدث عن دراستين، الأولى تضحت الثانية، ونحن الآن نتحدث أو نناقش محتوى هذه الدراسات لماذا وتوقيتها. دعني أستمع إلى رأي السيد حسين الجلبي، محامي وكاتب صحفي معنا عبر الهاتف من برلين. السيد حسين، يعني ما تعليقك بداية على توقيت ظهور هذه الدراسة، خاصة وأن بعد ظهورها هناك من يقول أنها أعادت إلى الأذهان دراسة سابقة شبيهة كان أعدها الملازم محمد طلب هلال عام 1961، والتي أكد فيها أن الكرد في سوريا هم مهاجرون من تركيا. مساء الخير لك سيدتي ولضيفيك الكريمين ولمشاهديك. أعتقد أن ما يصار حاليا من مواضيع من قبيل إحصاء للسكان وفرز للقرى بين عربية وكردية، أو الحديث عن ديمغرافية المنطقة وتقسيم للناس بين أقلية وأكثرية، أمور سابقة لأوانها وهامشية لا فائدة لإثارتها حاليا، فهي تخلق مناكفات بين مكونات الشعب السوري وتؤدي إلى نزاع جانبي يلهي الجميع عن المشكلة الرئيسية، ألا وهي كيفية إسقاط النظام. فأمور مثل الإحصاء وتعداد السكاني لا تجري مباشرة عقب التحولات الكبرى كالحروب والكوارث، فما بالنا ونحن لا نزال نعيش ثورة حصل ولا زال يحصل فيها تغييرات عميقة من لجوء ونزوح، وقبل ذلك دمار ومجازر وقتلى. الذي يمكن القيام به حقيقة هو إجراء مقارنة بين وضع السكان في مكان ما أو في مدينة ما قبل بدء الثورة وبعد سنة أو سنتين من القمع أو حاليا القمع الذي نفذه النظام. كان نقول مثلا بين عدد سكان حمص كان كذا، حمص الحبيبة كان عدد سكانها كذا، وقام النظام بعد تدمير الممنهج، بعد تدمير منهج النظام وبعد ارتكاب المجازر أصبح وضعها كذا. الحقيقة أما أن نقول بأن سكان الجزيرة نسبة كذا منهم كرد وكذا عرب، دون أن نأخذ في الاعتبار أن القرى الكردية أصبحت خالية على عروشها. خلال الشهور الأخيرة هناك نزوح بمئات الآلاف إلى أقليم كردستان لوحده. الواقع أن القول بذلك هو محاولة مكشوفة للاستفادة من جراء النظام والأوضاع التي خلقها لتثبيت شهادة مزورة لا تعبر عن الواقع. علينا هنا أن نأخذ بعين الاعتبار أن مكونات الجزيرة أنه قد حدث تغيير كبير في مكونات الجزيرة خلال الأشهر أو العام الأخير. نزح كثير من الكرد عن بيوتهم ومناطقهم، جاء كثير من الأخوة العرب نازحين من مناطق أخرى. أما تعداد القرى سيد حسين، وصلتنا الفكرة لضيق الوقت، عذرا على المقاطعة. أعود لسيد جيان بدرخان. سيد جيان، يعني الشيخ محمد شبيب قال بأنه الأكراد يتمركزون فقط في الشريط الحدودي مع تركيا، كيف تعلق؟ هناك يعني أنا قلت لك يعني من البداية في محافظة الحسكة بشكل عام التقسيم الإداري الأساسي في سوريا تقسيم خاطئ، يعني لم يتم الأخذ بالاعتبار وجود الكرد، وجود الآشوريين، وجود الشعوب الأخرى في هالمناطق هي. يعني بالأساس التقسيم الإداري في سوريا تقسيم خاطئ. لذلك ما فينا يعني نتكلم عن هالمسائل إنه أي منطقة فيها
قرى كردية أو قرى عربية، بس من المعروف يعني من مدينة الحسكة وإلى الشمال الأغلبية الكردية موجودة في هالمنطقة، شمال الرقم بامتداد إلى عين العرب وإلى قرى الباب وقرى عزاز من الطرف الشرقي إلى عفرين والوصول إلى حدود لواء اسكندرون. هاي هي المناطق الكردية التي فيها أغلبية كردية، ولكن هناك طبعا عرب أصلاء من المنطقة. يعني أنا قلت أنه في تداخل، هناك الآشورين الذين يعيشون في المنطقة منذ مئات أو آلاف السنين. يعني هالمسائل هي أنا قلت بتنحل في أساليب كتير بسيطة كتير ديمقراطية. المبدأ الأساسي في هالنقطة هي أنه يعني الاعتراف بحقوق الجميع في سوريا، وليس يعني الرجوع إلى شوفينية البعث والرجوع إلى سياسة البعث بإنكار وجود الآخر، إنكار حقوق الآخرين، وفقط يعني الاعتماد على قومية واحدة التي ستسيطر على سوريا وتحكم سوريا. هذا مبدأ خاطئ. نعم. وأثبت فشله في الوقت سيد جيان، هناك سؤال أخير. مركز ياسا للدراسات الاستراتيجية الكردية قام أيضا منذ أشهر بوضع خريطة للمناطق الكردية في سوريا. ما المراجع التي اعتمد عليها وبالتحديد ما الهدف منها؟ طبعا نحن وقت وضعنا الخريطة، يعني أنا نوعت هلا بكلامي للمناطق الكردية التي فيها أغلبية كردية. يعني الهدف منها ما كان أي هدف سياسي، إنما فقط عندما يتم الكلام عن المناطق الكردية، عن حقوق الكرد في مناطقهم، كيف هو يعني بشكل عام في المعارضة السورية إجماع على أن الكرد سيديرون مناطقهم بشكل ما. الخلاف هو عن طريقة الإدارة، هل ستكون عن طريق النظام الفيدرالي، عن الحكم الذاتي، عن طريق يعني الإدارة الذاتية، سيد جان، في ظل الحديث عن حكم ذاتي يعني كان كردي، داعي إلى وجود أين الحسكة من هذا؟ للتعرف على المكان فقط وليس إلا. أين حقوق باقي المكونات وأيضا الحسكة في ظل الحديث عن حكم ذاتي تركي؟ يعني في إجابة صريحة لو سمحت. المنطقة الكردية في سوريا، يعني طالما في اتفاق بشكل عام على أن الكرد هم الأغلبية في المناطق الكردية، يعني التقسيم الإداري الحالي غير يعني لن يكون موفق في هالمسألة هي. طالما هناك اتفاق، باقي المسألة كيفية إدارة الكرد لهذا، كيفية المحافظة على لغتهم، كيفية المحافظة على ثقافتهم، كيفية ممارسة حقوقهم السياسية في سوريا والمشاركة بتطوير سوريا. هي المسألة بشكل عام يعني، وليس مسألة أنه إقليم قومي صرف. لن يكون في أي دولة في العالم، أي مكان في العالم، إقليم قومي صرف. لذلك التداخل الموجود في الجزيرة هو غنى للجميع، وليس يعني لا يجوز اعتباره مشكلة للجزيرة بشكل عام. أعتذر للمقاطعة لضيق الوقت، انتهى الوقت المخصص. شكرا لك جيان بدرخان، باحث في مركز الدراسات الاستراتيجية الكردية ياسا من بون ألمانيا، وأيضا شكرا للشيخ محمد شبيب، شيخ عشيرة طي وعضو في الجبهة الوطنية الموحدة في الجزيرة السورية، كان معنا من اسطنبول. وكذلك الشكر موصول لحسين الجلبي، محامي وكاتب صحفي، كان معنا عبر الهاتف من برلين. شكرا لكم مشاهدينا. ختام تفاصيل هذا اليوم، إلى اللقاء.